بص يا هندسه، ده دور ارضي ودي الخرسانه بتاعه السلاب اون جريد او الدكه بتاعه الدور الارضي. وظيفه خرسانه السلاب اون جريد دي ان احنا بنمنع ان يحصل تريح بعد كده في الارضيات بتاعه الدور الارضي. وما ينفعش ابدا ان انت تحمل على السلاب اون جريد او على الدكه دي سقف. يعني لو بصيت هنا هتلاقي ان العروق كلها بتاعه شده السقف متحمله على السلاب اون جريد، وده غلط ووارد جدا. وانت بتصب السقف يحصل تريح في السلاب اون جريد والسقف اللي فوق يريح معاك والخرسانه اللي تحت تريح معاك. طيب لو انت عامل الدكه او السلاب اون جريد دي وعايز تشد عليها سقف تعمل ايه؟ هتعمل فروشات زي دي تحت العروق، تحمل العروق بتاعه الشده بتاعتك على الفروشات. الفروشات يا اما بتكون عروق يا اما بتكون الواح موسكي 5 سم، بس الافضل العروق. الفروشات دي بتوزع احمال الشد على خرسانه السلاب اون جريد وبتمنعها ان يحصل فيها تريح سواء كان للسقف او للسلاب اون جريد.